السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ومرحبا بكم في هذا الفيديو. كما شفتوا في الاول ديال الفيديو، المهم غادي نخدموا واحد ليكزارسيس ديال لا بيوشيمي ستركتورال ديال لي غليسيد. شنو عندنا في لينونسي ديال ليكزارسيس؟ كاين لك ان بونتا بيبتيد un pentasaccharide, pardon, un pentasaccharide P sous l'action de l'alpha manosidase donne un saccharose et un trisaccharide. عطانا واحد ساكاروز وعطانا تريساكاريد. l'action المهم l'action ديال البيتا glycosidase sur le pentasaccharide donne un lactose et un trisaccharide. Les liaisons avant et après le manopéranose sont de type 1,4. المهم قال لك donner la formule développée des pentasaccharides P et sa nomenclature internationale. Alors اجي نشوفوا نفهموا كل حاجه. alors les alpha manosidase غيقطعوا قدام المانوس، كيقطعوا في ليزون الفا، يقطعوا في الالفا، المهم كيما بغات تكون، وغيقطعوا قدام المانوس. فاش قطعنا المره الاولى عطاتنا ساكاروز، يعني ساكاروز كاين على اليمين. المره الثانيه فاش زدنا لي بيتا دي غليكوزيداز عطاتنا اللاكتوز وعطاتنا واحد تريساكاريد. الا تقطع قدام غيتقطع قدام الجليكوز عطاتنا اللاكتوز. اشنو كنفهم من هادشي كامل؟ ان اللاكتوز كاين هو الاول، كاين المانوس، وعدا كاين الساكاروز. سهله، غير خدموا عقلكم فيها. لي الفا دي مانوزيداز غيقطعوا قدام المانوس، يعني فين ما كانت لا ليزون الفا، المهم كيما بغات تكون الفا 1 4 الفا 1 6 الفا، المهم كيقطعوا الفا دي مانوزيداز وما تعرفوها تكون الفا، غيقطعوا قدامه. ليبراليه ساكاروز، يعني ساكاروز كاين قدام المانوس. ساكاروز كيتكون من الجليكوز والفريكتوز. في لاكسيون الثانيه شنو درنا؟ زدنا لي بيتا دي غليكوزيداز عطاونا اللاكتوز واحد تريساكاريد. لي بيتا دي غليكوزيداز غيقطعوا في ليزون بيتا قدام الجليكوز، فين ما كانت ليزون بيتا قدام الجليكوز غادي يقطعوا، يعني عطانا اللاكتوز ولا دير. شنو كنفهم من هادشي كامل؟ كما قلت كنفهم بان كاين اللاكتوز هو الاول، تابعو المانوس وتابعو الساكاروز. هكا خاصك تفهم، ساهله ما كاينش فيها دير. وعطاونا لانديكاسيون في الاخر، قال لك لي ليزون ابري avant et après le manopéranose sont de type 1,4. فالمهم عطاونا قال لك اسيدي رسم donner la formule développée des pentasaccharides et sa nomenclature internationale. غاجي نرسمو. المهم اول حاجه عندنا اللاكتوز. اللاكتوز حنا شنو عارفين لا ستركتشر ديالو؟ عندنا اللاكتوز هو الاول، تابعو الجليكوز. انا راه ما كنعرفش نرسم، راه ما عنديش مع الرسم كاع. المهم قلنا تابعو المانوس، وشنو تابعو؟ وتابعو ساكاروز. الو غنرسمو الجليكوز وغنرسمو الفريكتوز. الو غنبداو نبداو حنايا بالفريكتوز. سي اش 2 و اش، عندنا ليزون، هنا عندنا ا غوش، هنا عندنا ا دروات، هنا عندنا سي اش 2 و اش. بالنسبه هنايا والكالاكتوز عندنا ا دروات، ا غوش، ا غوش، سي اش 2 اش. بالنسبه لهنايا الجليكوز عندنا ا دروات، ا غوش، ا دروات، سي اش 2 اش. حطوا ديما هكا، وعاد في الاخر عاد بداو ديروا لي ليزون. عندنا المانوس، عندنا ا غوش، ا غوش، ا دروات، سي اش 2 اش. وعندنا الجليكوز الثاني، عندنا ا دروات، ا غوش، ا دروات، عندنا هنايا خاص تكون هذه لتحت، ا دروات، سي اش 2 اش. ودرنا الفريكتوز. لي ليزون انا شنو كنعرف؟ ليزون ما بين الجليكوز والفريكتوز في اللاكتوز بيتا 1,4، يعني بيتا هذه خاصها تكون هكا، هذه هابطه، يعني ليزون غتكون هكا، غادي تكون هذه هكا. المهم هذه هي بيتا 1,4. الثانيه هما اش قالوا لنا افون يا بخي. احنا عارفين بعدا واحد الحاجه، قال لك بيتا غلاكتوزيداز، يعني بيتا غلاكتوزيداز فاش قطعنا بيه يعني هنا كاينه بيتا. قال لك اسيدي 1,4، المهم هنايا لاصقه 1,4 صافي راه باينه. وهنايا هذا هنايا قدام احنا قال لك في الالفا مانوزيداز، يعني راه الفا، يعني غتكون هكا، وهنايا هذا غادي يكون هكا.
هذه هي لا ستريكتير ديالو. شي حاجه ساهله كنقول لكم لي غليسيد راه ما غاديش يضيعوا لكم فيه النقاط ابدا. انا غنجي نبدا نرسم، نبدا ندير في لا نومونكلاتير ديالهم. عندكم جوج حوايج، يا اما تقولوا هذيك غليكو بيرانوزيدو اولا. المهم باش نمشي، المهم باش نقول لكم واحد الحاجه. هنايا هذا هو بيتا دي غالاكتو بيرانوزيل. هنايا شنو عندنا؟ ليزون شحال هنايا؟ 1 4 غليكو بيرانو. هنايا بغيتو تقولوا بيرانوزيل، غليكو بيرانوزيل اولا غليكو بيرانوزيدو، اللي بغيتو. حنا غنمشيو بغليكو بيرانوزيل. غليكو بيرانوزيل. هنايا باش ما ننساش، هنايا شنو كاينه؟ هنا كاينه بيتا، يعني بيتا دي غليكو، بيتا دي، خاصني واحد دي هنايا بيتا. المهم ردوا نتوما البال فاش تكونوا كتكتبوا. هنا عندنا بيتا دي غليكو بيرانوزيل. شنو عندنا هنايا؟ لا ليزون الفا. هنا عندنا 1 4 1 4. هاد المانوس عنده الفا، يعني الفا مانو. عندنا مانو بيرانوزيل الفا دي. ممكن نساه دي بزاف. الفا دي مانو بيرانوزيل. زيد شنو اخر؟ هنايا شنو عندنا؟ هنا عندنا الجليكوز وعنده الفا، يعني هنايا يعني عندنا الفا. بعد نديرو لا ليزون ما بين المانوز والجليكوز. شنو عندنا هنايا؟ 1 4 1 4 الفا دي غليكو بيرانوزيل. غليكو بيرانوزيل، عقلوا هنا راه غليكو بيرانوزيل. وهنا شنو عندنا؟ هذا شنو عندنا؟ عندنا بيتا، هذا بيتا، يعني بيتا بعدا لا ليزون هنايا كاينه 1 2 بيتا دي فريكتو فيرانو زيد. ما قلناش فريكتو فيرانوس، قلنا فريكتو فيرانوزيد. وزيد علاش؟ حيت هاد السيكل ماشي ريديكتور. ما كاينش شي او اش ديال شي كربون ايمي اسيتاليك ليبر، ما كاينش. لو اش ديال هذا انتيغري في الليزون، او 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 اش ديال هذا انتيغري في الليزون. المهم بالنسبه للكيسيون الثاني، عطاونا لاسيد بيريوديك اللي هو اش اي او 4. فاش تشوف اش اي او 4 عرفوه هو لاسيد بيريوديك، اسيد بيريوديك. قال لك combien de molécules de HEO4 اللي هو لاسيد بيريوديك nécessaire pour oxyder le pentasaccharide et combien de moles d'acide formique et de formol sont formés. المهم غنشوفوا بعدا شحال خاصنا بعدا من موليكيل ديال HEO4. خاصكم تعرفوا واحد الحاجه، هذه واحد لينونسي عقلوا عليها. لاسيد بيريوديك كيقطع ما بين جوج ديال لي كربون عندهم جوج ديال لو اش ليبر، يعني كل واحد فيهم عنده لو اش ليبر ديالو. لاسيد بيريوديك كوب اونتر دو كربون بورتون دو اش ليبر. مثلا باغ اكزومبل غنجي هنايا هذا كربون عنده او اش ليبر، وهذا كربون عنده او اش ليبر ديالو، يعني غيقطع ليا هنايا. يعني هنايا غتكون عندي اش اي او 4 غيقطع ليا هنا، غيقطع هنا، غيقطع غير هنا وهنا. هنا ما غاديش يقطع، علاش؟ حيت الاو اش هنا راه ماشي ليبر، راه داخله في لا ليزون. اجي نشوفوا الثانيه، هنايا ما غيقطعش هنا حيت هاد الاو اش داخله في ليزون، يعني ولكن هاد الكربون هذا وهاد الكربون هذا او اش ديالهم ليبر، غيقطع هنايا. هنايا ما غاديش يقطع هنا، ولكن غيقدر يقطع هنا. فهذا نفس القضيه، هنا غادي يقطع هنا، ولكن هنايا ما يقدرش يقطع، يعني يقدر يقطع هنا في هاد البلاصه. وبالنسبه لهنا، هنايا ما يقدرش يقطع، هنايا بين هذا وهذا ما يقدرش يقطع حيت الاو اش ديال هذا ماشي ليبر، بين هذا وهذا يقدر يقطع، ولكن بين هذا وهذا ما يقدرش يقطع. علاش؟ حيت الاو اش ديال هذا راه هو انتيغرات في الليزون، هي باش دارت السيكل، فغيقدر يقطع هنا. فاحنا غنجيو نحسبوا شحال خاصنا من وحده. عندنا 1 2 3 4 5 6، خاصنا 6
المهم نعاود الحساب باش ما نتلفتو هذا. المهم ها يقطع هنا ما بين هذا هادو، غيقطع ما بين هادو، يعني ها جوج، هنا ما غاديش يقطع، ها ثلاثة غيقطع ما بين هذا وهذا، ولكن هنا ما غاديش يقطع وهنا ما غاديش يقطع، وغيقطع هنايا وهنا ما غاديش يقطع وهنا ما غاديش يقطع وهنا ما غاديش يقطع، غيقدر يقطع. المهم شحال خاصني؟ 1 2 3 4 5 6، خاصني 6 ديال اش اي او 4، خاصني 6 ديال 6 ديال لي موليكيل ديال لاسيد بيريوديك باش يقدروا يقطعوا ليا هاد السكر هذا اللي عندي. بالنسبه شحال غيكون عندنا من مول ديال الفورمول ولاسيد فورميك. المهم هنا فاش غادي يقطع هادو بين هادو بجوج غيعطينا اس سي اش او اللي هو الفورمول، هذا هو الفورمول، وغادي يعطينا اش سي او اش اللي هو لاسيد فورميك. غيعطينا وحده من هادو وغيعطينا وحده من هادو، يعني غيعطينا اس سي اش او وغيعطينا اش سي او اش اللي هو لاسيد فورميك، غيتليبيراو من هنايا وسميتو، وغادي يليبري لنا لي موليكيل داشتوزو. غتعطينا واحد لاشتوزو هنايا في كل واحده على حساب شحال قطع. المهم اللي تعرفوا بان كل جوج ديال لي موليكيل ديال لاسيد بيريوديك، يعني الا قطعوا ليا بجوج في نفس البلاصه غيعطوني فورمول واحد وغيعطوني اسيد فورميك واحد، يعني غيعطوني موليكيل ديال الفورمول وموليكيل ديال لاسيد فورميك. المهم هادشي اللي كاين. واش يعطونا لي موليكيل ديال الاشتوزو على حساب شحال قطع في كل مره، فكيعطينا الموليكيل. هما ما طالبيناش شحال الموليكيل ديال الاشتوزو ولا ما عطاوناش، ما قالوش نعطيونا البيلون، بعد قال لك عطينا غير الفورمول واللاسيد فورميك. المهم غيعطي وحده من هادو وحده من هادو، هادشي اللي غادي يخرج. تقريبا السؤال الاخر هو شنو كان فيه، واش السكر ريديكتور ولا لا. السكر ماشي ريديكتور، علاش؟ حيت ما كاينش شي OH. الا قالك جيستيفيكاسيون يعني غتقول ليه tous les OH des carbones hémiacétaliques sont engagés dans des liaisons oxidiques. يعني كاع لي OH ديال لي كربون هيمياسيتاليك كاملين داخلين في دي ليزون. هذاك الشيء علاش لو سكر لو بونتا ساكاريد ماشي شنتي ني با ريديكتور. المهم هادشي اللي كان بالنسبه لهاد ليكزارسيس. صراحه لي جليسيد راه كنقول لكم ما غاديش يضيعوا لكم فيهم النقاط بزاف، حاولوا غير تركزوا شويه. لي ليبيد هما ما غاديش يضيع لكم النقاط فيها بزاف، ما يضيعش لكم النقاط فيها الا ركزتوا حتى شويه. دابا نشوفوا ان شاء الله لي زيكزارسيس ديال لي ليبيد. شفنا دابا لي بروتين، شفنا لي جليسيد، دابا ان شاء الله نشوفوا لي ليبيد ونشوفوا لي زازيد نيكلييك، ونشوفكم في العام الجاي ان شاء الله. المهم الله يسر في موديلات اخرين، نلقاكم فاليديشن ان شاء الله لا بيوشي مستكثره.